السلام عليكم الحبيبات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هاني؟ كنتمنى تكونوا في بألف خير. عفوا، تكونوا بألف خير يا رب. البنات، اليوم انا جبت لكم واحد الطرطه او تحليه اللي كتجي رائعه لعشاق الحامض. كنتمنى تجربوها وما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم. شكرا بزاف البنات على دعمكم ليا، وما تنساوش تخليو ليا لي لايك ولي كومونتير، واش عجباتكم الوصفه ديال اليوم ولا لا. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. البنات غنحتاجو اليوم في الكيك ديالنا او التحليه ديالنا البسكوي عادي كيف كتشوفوا معايا. انا خديت هذه النوعيه، ممكن تاخذوا اي نوعيه متوفره عندكم. مثلا تقدروا تاخذوا هذه النوعيه البنات اللي موجود هذا. البنات الا بغيتوا ديروا هذه النوعيه غادي تاخذوا 8 ديال العلاب. فهنا البنات انا غادي نعصر ليمونه ما كبيراش بزاف كيف كتشوفوا في هذا القياس، وعندي 3 ديال المعالق كبار ديال الزبده ما يعادل 150 غرام. وهنا البنات بعد ما عصرنا الليمونه ديالنا البنات، هنا ممكن ما ديروش عصير ليمونه، ممكن ديروا عصير حامضه. وذوبنا الزبده ديالنا. هنا البنات غادي نطحنوا البسكوي ديالنا، غنطحنوا الكميه ديال البسكوي اللي عندنا ونرجع معاكم. وهنا البنات بعد ما طحنا الكميه ديال البسكوي اللي عندنا غادي نزيدوا البنات الزبده. غادي نخلطو. ممكن تخلطوا البنات غير بيديكم. انا غادي نزيد الليمون وغادي نخلطوا المكونات ديالنا مزيان. هنا البنات غادي نخلط غير بيديا باش المكونات ديالي تدخل في بعضها. البنات الزبده خليوها حتى تبرد عاد خلطوها مع المكونات. فهنا البنات كنحصلوا على هاد العجينه على هاد الشكل كيف كتشوفوا. غادي نجيبوا المول ديالنا البنات وغادي نسرحوا فيه هاد العجينه. فهنا البنات كنقرصوا العجينه ديالنا على السطح ديال المول، وكنحاولوا البنات نديو الجناب يعني اكثر من الوسط. نطلعوا العجينه ديالنا الجناب وكنسرحوها باش يعني كتجي مسرحه، كيبقاوش الاصبع ديالنا مطراطشين. كنحاولوا البنات نقادوها فحال فحال، ما تجيش عاليه من شي بلاصه وهابطه من بلاصه. وغادي نقادوها بهاجي ولا بالسباتول. عفوا. وهنا البنات بعد ما سرحنا العجينه ديالنا على هذا الشكل في المول، فهنا البنات غادي ندخلوها للفريغو بين ما وجدنا الكريمه ونخرجوها. في هذه الاحيان البنات انا درت البسكويت ديالنا في المجمد. فهنا غادي نحضر معكم الكريمه اللي غنحتاجو فيها 2 كيسان ديال العنبه بعبر العنبه ديال الماء ما عمريش بزاف كيف كتشوفوا. وغنحتاج كاس ديال الحامض اللي خففتو بشويه ديال الماء، ماشي كله حامض، يعني تقدروا ديروا غير حامضه وتخفوه بشويه ديال الماء. غنحتاجوا البنات 2 ديال البيضات، وغنحتاجوا القشره ديال حامضه كيف كتشوفوا، و4 المعالق كبار ديال السنيده، و4 المعالق كبار ديال الكريم باتيسير. هنا البنات غادي ناخذ الكاسرول ديالي وغندير فيها السنيده اللي هنا سبق كبيتها معاكم، وغندير 2 ديال البيضات. غندير البنات البيض، من بعد غادي ندير القشره ديال الحامض. البنات هاد النكهه ديال الحامض صراحه كتجي زوينه،
بالنسبه للبنات اللي كيبغيو الحامض. وغادي نخلطوا المكونات مع بعض. بهذا الشكل. بعد ما خلطنا المكونات ديالنا البنات مع بعض كيف كتشوفوا، فهنا البنات غادي نزيد انا واحد الفاني بنكهه زهره البرتقال اللي نسيت ما ذكرتهاش معاكم. حتى هي البنات كتعطينا واحد المذاق رائع في الكريمه ديالنا. غنخلطوا البنات المكونات ومن بعد غادي نزيد لا كريم باتيسير ديالنا. وغادي نخلط البنات الفم. نستمروا في التخليط بهذا الشكل. من بعد البنات غادي نزيد هذوك جوج كؤوس ديالنا. ونحطوهم البنات على النار. غادي نديرهم البنات على نار مهيله ونستمر في التحريك، ما نحبسوش من التحريك. فهنا البنات غادي نستمروا في التحريك على نار مهيله كيف قلت لكم. ما نوقفوش البنات من التحريك، غادي نبقاو نحركوا حتى تصبح معنا الكريمه خاطره. هنا البنات ممكن تعوضوا الكريم باتيسير بالمايزينا، ولكن انا كنفضل الكريم باتيسير حيت كيعطي لون اصفر وكيجي احسن من مايزينا. مهم لكم الاختيار، انا غير فضلته. ممكن ديروا مايزينا ماشي مشكل، اللي ما متوفرش عندها كريم باتيسير ممكن دير مايزينا. وهنا البنات غادي نستمر في التحريك حتى تعقد معايا الكريمه ديالي. وفي هاد الاحيان البنات بعد ما حيدنا الكريمه ديالنا فوق البوطه كيف كتشوفوا بهاد الدخان ما غاديش يخلي الكاميرا. المهم البنات غادي نزيدوا هذاك الكاس ديال الحامض وغنحركو مزيان حتى يدخل لينا في المكونات ديالنا في الكريمه ديالنا. بعد ما دخلنا الحامض في الكريمه ديالنا كيف كتشوفوا كنحطو على الكريمه بهذا الشكل. من بعد البنات انا هنا خرجت لاباط ديالي من الفران ديال البسكويت وغادي نصب فيها هاد الكريمه. كتكون باقا سخونه البنات. بهذا الشكل. كيف كتشوفوا وغادي نقاد الكريمه ديالنا. البنات بعد ما قادينا الكريمه ديالنا نقادوها على هذا الشكل باش تاخذ الشكل ديالها. صافي البنات وغادي ندخلوها للمجمد لمده ديال 3 ديال السوايع. كتاخذ معكم تقريبا 3 ديال السوايع وكتكون واجده. غادي ندخلها دابا البنات للمجمد وبعد ما تبرد ليا غادي نرجع معاكم. البنات بعد ما برد الكيك ديالنا او التحليه ديالنا فانا البنات درتها شويه هكذا بالموس من الجوانب باش ملي نبغي نديمو ليها ما تلصقش ليا. غير بهذه الطريقه البنات، يعني غير شويه وغتبقاو تهزوها بشويه. سهله البنات، يعني ما كتلصقش بهذه الطريقه. ونحطها في المول في الطبسيل عفوا بهذه الطريقه. كتشوفوا البنات كيفاش كتجي
من الجوانب. كتجي رائعه البنات وتستحق التجربه. ممكن تزينوها باش ما بغيتو. انا هنا غادي نزينها بالحامض وشويه ديال جوز الهند شويه الكوك. انا غادي نزينها البنات ونرجع معاكم. فهنا البنات كيف قلت لكم غادي نزينو الكيك ديالنا بشويه ديال الكوك او جوز الهند. ممكن تزينوه باش ما بغيتو. انا غندير شويه غير في هاد الجنب وغادي نحط فقط الليمون باش نزين. ممكن ديروا الحامض البنات. انا كيف قلت لكم غادي ندير الحامض مي ناتي لقيت الحامض ما بقاليش ماشي مشكل فدرت الليمون. وغادي نزيدو شويه الكوك بهاد الطريقه وكتقدموها البنات بالصحه والراحه. كتجي هائله والله العظيم. المهم انا بصراحه كتعجبني بزاف وكتستحق التجربه. كنتمنى تجربوها البنات. هنا البنات كنكون وصلنا لاخر لا فيديو ديال اليوم. وهنا قطعت معكم الطريف باش تشوفوا الشكل ديال التحليه ديالنا كيفاش كيجي. كنتمنى البنات ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى هاد لا فيديو تلقاكم بالف خير. والتحليه ديال اليوم جات بنينه البنات جات زوينه وكتستحق التجربه والله العظيم. المهم البنات انا فرحانه بزاف والله العظيم. كتدعموني وكتفرحوني بلي كومونتير ديالكم زوينين. واللي مازال ما تابوناتش تابوني عندي في القناه وتفعل الجرس باش يبقى يوصلها كل جديد ان شاء الله. وشكرا بزاف. السلام عليكم.